السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مونتيفيديو، عاصمة الأوروغواي. سولني شي دري، قال لي: اخو مراد، عافاك السي مراد، فين جات الإدارة ديال ملي نبغيو ناخذوا الإقامة؟ هنايا ملي كتبغي تاخذ الإقامة، أول حاجة كتمشي لل migración، جات هي هنا في سيوداد فيخا. ملي كتمشي لل migración غادي ايش يقولوا ليه؟ تسين واحد الوقيته، كيعيطوا لك على شهر. ملي كيعيطوا لك على واحد الشهر، كيعيطوا لك على واحد الشهر هنايا. ملي كيعيطوا لك على واحد الشهر هنايا، كتمشي هذيك الساعة كتاخذ rendez-vous في هذه الادارة اللي غنوريكم دابا. هذه الادارة هذه سميتها dirección nacional. هاي الشيء dirección nacional، هي dirección nacional identificación. هذه هي اللي كتعطي الاقامه. هاي الا خديتي الاقامة ديك الساعة فرح، قول خديتها. هي هذه الاداره، الشا هذه هي الاداره، جات في سيوداد فيخا، dirección nacional identificación، جات في سيوداد فيخا هذه. ولكن قبل خاصك تمشي دير الاجراءات، كتطلب الاقامه. ما كتمشي لا عند البوليس لا والو، هنا هذا بوليس دايس. كتمشي لل migración، من ورا ال migración كتجي لهاد الاقامه، كتجي لعند هاد البلاصة هادي. الشا هنا ملي كتاخذ الاقامة ديالك، اقامه واحد الشهرين 3 شهور، هنايا كتجدد الاقامه. هنايا الناس كتاخذ ال passeport، مختلف انواع الوثائق. المهم هنا ملي كتاخذ الاقامه، والاقامة يكذب عليكم كذاب، هنايا ساهله. هذوك ولاد المنافقات كيعقدوا الامور. هنايا الاقامة ساهله مزيان، كتاخذها من هنايا. كاين جوج البيبان، كاين واحد الباب من هنا وباب من لهيه. المهم وكتبصم وكترجع على وما كتحتاج لا تصويره لا والو. هنايا هما كيصوروك وهما كيبصموك، هما كيصوروك وهما كيبصموك، وما كتعطي لا ريال لا جوج، باستثناء كتخلص واحد اللعيبة بحال ال timbre النهار الاول، واحد 120 درهم ولا شنو، كتخلصها تقريبا شي 120 درهم. هذه هي اجراءات الاقامة. هنايا كتجي لهاد سميتو، كتجي ال ministerio indi dirección nacional identificación civil. هنا ملي كياخذوا الناس الاقامه، هنا الاقامة راه ساهله، ما واعراش بزاف، وغادي يبصموك وكياخذوا شي يقولوا ليه البصمات ديالك وكل شيء فابور، وشهرين 3 شهور باش كتاخذها، وكتعاود تجددها على عامين، ولكن خص يكون عندك عقد عمل هنايا الا بغيتي يجددوها لك. والسلام عليكم، مونتيفيديو عاصمة الأوروغواي.